السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديده، وهذا الفيديو تحت طلب العديد من الصديقات اللي كنتواصل معهم في البرايفت او بريفي. اليوم جيتكم فيديو مختلف على الفيديوهات اللي متعودين تشوفوها مني. واخا هاد لا فيديو اللي غادا ندير اليوم قديمه واحد شويه، وداروها البنات اليوتيوبر قبل مني عفوا داروها، ولكن انا ما فكرتش نديرها في الحقيقه، ولكن كل ما طلبوها مني الصديقات ما غاديش نديرها، هذه لا فيغيتي. المهم هاد لا فيديو هي سبقطه ماذا يوجد في حقيبتي. هيا ماذا يوجد في حقيبتي، واخا ثقيل ضربت لي فيه هاد شنو كنت باغا نقول تلفت. هاد الطاق اللي طاقتني فيه واحد الصديقه باش نديرو اليوم، وكنشكرها بزاف عليه. ماذا يوجد في حقيبتي او شنو كاين في صاكي؟ خصو يكون الصاك ما تحلو، ما تنقيه، ما يكون فيه حتى حاجه. خصو يكون الصاك كيف ما هو، يعني تجيبو وتحطوه وتبينوا لينا كيف ما هو. هادشي اللي درت حتى انا ما نقيتو ما قاديتو، داكشي اللي فيه كيف ما هو غادي نوريه لكم. المهم نبداو على بركه الله. هذا هو الصاك اللي كنهز، ماشي ديما نقول لكم في حياتي اليوميه، مي كنهزو اكثريه فاش كنكون باغا نمشي نصوب شي ورقه، غادا خارجه، غادا نخرج نهار كامل، او غادا شي مدينه اخرى، يعني غادي ناخذ تران او المترو او شي حاجه، شي وسيله اللي كديك شي بلاصه بعيده كتخرج على المدينه، كندي هاد الصاك. حيت هاد الصاك كيهز ليا شحال من حاجه. مثلا كنهز فيه الوراق اللي باغا نهز، كنهز فيه مثلا واخا نكون شي غادي بشي حاجه قصيره وعارف غير تحول البرد، غادي تبدل الجو في العشيه، كنهز شي تريكو ولا شي قويميجه بحال هكا تكون كامله باش نديها معايا، وكنطويها ونديرها في شي بلاستيكه ونديرها في شي حاجه، وكنخشيها ولا كنخشيها نيشان ولا ما كتبانش، وكتبان يبان الصاك عادي، ما كاين فخو ما كاين والو، كيبان الصاك عادي. او اللي كيعجبني فيه اكثر هو كيجمع بزاف د الحوايج. غير الحاجه اللي ما كتعجبنيش في الصاك الكبير هو كيكون ثقيل، يعني كتبقى هازو غير بحال هكا على يدك، كتبقى هازو غير هكا، يعني ما كيدارش من هنا، وما يمكنش واخا فيه السلطه هذه ما يمكنش ديرو من هنا، كيجي مع هو كبير. بالنسبه ليا انا ما كنديروش بحال هكا. الو نبداو على بركه الله ونشوف شنو كان صاكي. ما تضحكوش عليا، انا غنوريكم صاكي كيف ما هو. انا ما كانش معايا بزاف الحوايج، كنهز غير الاولويات والحوايج اللي مهمين والحوايج اللي غادا نحتاج. المهم هذا هو الصاك ديالي، فيه جوج سنتلات، وحده من هنا وحده من هنا كبار. هذه السنسله الاولى كيف ما كتشوفوا راه كبيره، وهذه السنسله الثانيه بدات نفتحها، هنا هي السنسله الثانيه، وهنا الوسط ما فيه لا سنسله لا والو، ها هو كيبقى مفتوح هكا. نتمنى تكون بان لكم مزيان كيما بغيت نوريه لكم هكا. المهم غادي نطول الوسط باش نوريكم شنو فيه. اول حاجه ومن الاولويات ديالو المهمين اللي خصهم ضروري يكونوا معايا ملي كنكون خارجه شي رونديفو او خارجه شي بلاصه، يعني ما كنعرفش شنو غيطلبوا مني ولا شنو غادي نحتاج، كناخذ الوراق المهمين اللي عندي هما اللي كندير فيهم، ماشي كارتيجو ولا لا كارت ديالك، ضروري خصهم يكونوا ديما هادو. مي الوراق شحال من ورقه خصنا تكون عندنا. هادو شويه الوراق اللي مهمين اللي خصهم يكونوا عندي ديما، خصهم يكونوا عندي من العرام اللي عندي. هادو راه غير شويه من داكشي اللي عندي. المهم هادي راكم عارفين اللي كتكون زوينه وكتحتاج لكم على الوراق. انا ما كيعجبونيش نطوي الوراق، ديما كنديرها في هادي. وعاوتاني انا ما كنخرجش ديما هكا كيف ما قلت لكم، وخا بعض المرات كنكون باغا نطول برا بزاف وما غادياش زعما شي بلاصه بعيده، كندير صاك صغير كيعجبوني دوك السيكات اللي كيداروا من هنا، وهذا كنهزو في يدي كنحطو في يدي. هذا الا ما كنت باغا نجيب معايا شي حاجه ولا نتقدى شي حاجه ولا نشري شي حاجه، يعني هذا هو اللي كندي معايا.
ثاني حاجه كناخذ معايا هذه بور لي لونيت، ضروري خصها تكون عندي في الصاك، حيت عارفين ضروري تقشروا، ضروري كيتحكوا مع شي حاجه، وسيرتو كنحلوهم المقيطات بزاف كنحلوهم في الصاك، ولا بعض المرات كيضروني بحال هكا طوينكات كنحلوهم في الصاك. ضروري تشرطوا توقع شي حاجه ستيلو اي حاجه، المهم ضروري خصها تكون. وهذه كادو جاتني ماشي شارياها، البنات في البرايفت ديما كيسولوني هذه اللي شريتيها، هذه اللي خديتيها، هذه شحال كدير، هذه ما شريتهاش، هذه غير كادو، غير كادو. هذه هما غاليين نشرو كانوا ما غاليينش. عرفت دوك الجويبات الصغار اللي كيكونوا في الجنب، هاد الجيبات اللي كيكونوا ديال التليفون، انا ما كنحطش فيهم التليفون حيت هاد الجنب هذا ما كيتسدش، الوغ ما كنحطش فيهم التليفون. الحاجه الوحيده اللي كتكون فيه سوارت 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 سوارت، ضروري من سوارت. انا كنحطو كننظم بحال صافي هادشي اللي كاين. كاين واحد المقيط كيف ما قلت لكم، ضروري خص يكون المقيطات. ديما كنرمي وعندهم كلينكس جامي صحابي نتوما، ماشي ما صحابيني غير عيني ولا كيدمعوا ليا بزاف. هذاك الجيب اللي فيه السلسله، هاد الجيب اللي فيه السلسله كيتسد، حاجه اللي تري امبورطون عند البنات عند الاولاد عند كلشي. تليفون هذا ما كيفارقش اليد، ما كيفارقش الجيب، التليفون ضروري منه. شنو اخر؟ هادو شي وراق، هادي واحد الروس ديال واحد المكانه. هادي لاكارت ديال المغرب باقا عندي مخبياها، ديما كتبقى في الصاك سبحان الله، كنحطها وملي كنحتاجها ملي كنمشي للقنصليه ولا شي حاجه كنعاود نجبدها. شنو اخر كاين؟ هادي شي نتازمي، هاد اللعيبه على حساب السكيده. عندي جوج تليفونات الله كيتفصلوا. هذا واحد المقيبض اخر، يعني من هاد الطاق الاولويه، من هاد الطاق خصو يكون ما تخوي الصاك، داكشي اللي فيه خصو يبقى فيه. واحد شي انتزاميات صرف، شي انتزاميات جدريالات فوالا، ويلي بحال ما عرفت مبقيتش. جدريات شحال ما قلتهاش ماشي مده. الو في الجيب التالي وصلنا للجيب اللي فيه السلسله، ها هو كيف ما كتشوفوا. الحاجه اللي تاهي من الضروري خصها تكون عندي هي هاد لاجوندا اللي كنقيد فيها مثلا لي ماسك ديالي باش نعقل عليهم. راه شحال قدي نبقى نعقل على لي ماسك، كنقيدهم هنا. مثلا نوامر التليفون تما كنقيدهم هنا. شحال من مره كنفورمات التليفون ولا كيطيح التليفون ولا تفرغ التليفون كيمشيو فيه كلشي النوامر، كيمشي فيه كلشي. انا كنفضل كنقيد نوامر هنا، حيت انا طرات ليا فاش جيت من فرنسا كانوا تليفوني عامر، ما كانش عندي التليفون، كان عندي واحد اخر. ومشيت فاش جيت كان عندي نوامر ديال فرنسا بزاف ديال الصديقات الاصدقاء، شي واحد لافامي كاينين تما، واحد الناس اللي عزاز عليا كنعتبرهم من لافامي. الوغ قلت ما عرفتش، درت الكود الباسورد درتو في التليفون ونسيتو، ما بقيتش عاقله. كنت يلاه بدلتو ومشى ليا من عقلي، نسيتو ما بقيتش عقلت عليه، وبقيت ندار مع ديال كامل ندار مع. ملي مشيت باش يفتحوا لي باش يفورماتيو وقال لك لا ضروري غيمشيو منه التصاور، غيمشيو منه صراحه شي تصاور مع شي ناس اللي كنت عزازين عليا بزاف وابنات اللي كانوا عزاز عليا بزاف، مشاو لي دوك التصاور النوامر ديالهم من فرنسا. خصني دابا رجعت تما وعاد باش ما كنبكيش باش نديرهم. انا من تما قلت والو، خصني نبقى نقيد في الاجنده، ضروري خصني نقيد في الاجنده. واخا الناس اللي كانوا قدام اللي كيديروا هادشي، ولكن انا رجعت لهم نقيد في الاجنده يبقاو عندي، وعندي حتى التليفون. سينو ما نعقل على حتى شي نمره، ما يمكنليش نعقل عليها. الو نكملوا. الحاجه الثانيه اللي ديما هذه معايا، عندي وحده في الدار عندي وحده هنا. هذا واحد الصندوق مساج اللي كيديروا بيديكور مانيكور لاسير، صافي هادشي اللي كاينين، لاسير لوكور كامل والماساج كيصاوبوا الضفران هادشي. ما كنبغي ناخذ شي كوندامينت او رونديفو، النمره اللي كنعيطوا ليها هاهي
النمره كنعيطوا ليها وكتاخذ رونديفو. حاجه ثانيه هو البسطون اللي ضروري لا مارك بيبي. هو مثلا هنا الوراق بيرمي، هنا لي كارت بونكر او لي كارت عاديين، شويه الصرف دوك 2 ريالات كنضحك معاكم. المهم الصرف كنحطو هنا، هنا شي لا كارطون ديالي، المهم شي وريقات وصافي. هنا الفلوس، المهم شويه صافي. هنا اللي كاين هاد الساعه. شنو اخر؟ هادي واحد الورقه، خديتهم واحد الوريقات. شفتو راه ما قاداش صاكي زعما باش نقول لكم راني قاديتهم هنا. وهنا غادي تعرفوا شنو كاين. نبداو بسم الله. كلينكس اللي ضروري خصو يكون في الصاك، وكاع البنات متفقين معايا جو بونس. الحاجه الثانيه هو داك لا كريم سولير، انا كندير هادي ديال الوي اللي زوينه بزاف وكدير منه شويه هي الديفو الوحيد اللي فيها كتحرق في العينين بزاف. لا مشات توجد لكم العينين كتحرق بزاف وزوينه بزاف. زوينه هذه واعره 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 واعره، فيها اضغاطاسيون وكتحمي من الشمس. بروتيجي لا بيلي ديسكوتاد، كتحمي باش ما يتحرقش لكم البشره ديالكم. وانا دوزت هاد الصيف كله يلا درت هذه اول مره في هذا العام اللي كندير شي كريم ديال كريم سولير اول مره. وهذه واعره زوينه. البنات ديالي طالع خديتها من سيلونغا، غادي نعرفوها رخيصه بزاف، ما عرفتش دايره شي 10 اورو شي حاجه بحال هكا، ولا ما وصلتش 10 اورو. زوينه درتها كتخرج برا واخا تبقى تضل في الشمس نهار كامل ما تشدش فيك، والله ما تشد فيك واخا ما عرفتش يطرى لك الوجه والعنق ما كيشدوش فيك. انا دوزتها هي باقا عامره ومعيت فيها الاضغاطاسيون كنبقى نديرها واخا دابا باقي شويه الشمس غادا نبقى نديرها. زوينه زوينه بزاف عجباتني. الحاجه الثانيه المقيبض ديال الشعر اللي ضروري خصو يكون عندي، حيت بعد ما كنجمع كيجيني الصدق نجمع شعري. الحاجه الثالثه اللي هادو الحقيقه غير كندير وحده وكتلقى الوحده الاخرى حتى هي ناسيها. مثلا الا درت هذه كنهزها معايا باش الا طولتي بالنهار برا كتقول الو غادي نرش واحد شويه كنساهم. عندي هذه ديال بالكاري وهذه ديال بلاك اوبيوم اللي بقى فيها واحد شويه، هي باقا فيها واحد شويه حتى هي باقا فيها واحد شويه. مي شريت وحده اخرى. العكر اللي هذا زوين بقى فيه واحد شويه ديال ديور. شوف حيت كنديرو بزاف اللي هو كريمي، شفتو لي زوين فيه واحد الكولور زوين وكيغطي حتى لا ديال لابوش ما يطيح. خليته من بعد نجيبو. بوماليغ اللي ضروري خصو حتى هو يكون عندي في الصاك، وواحد يكون في الدار وجوج في الدار. المهم هذا ديال بيلو لا بيلو لا بيلو لا بيلو. هذا عجبني على دوك الغوز ولا الزرق اللي كيكونوا ديما. هذا ديال العسل وهذا احسن من الغوز والزرق في الحقيقه بالنسبه لي. انا عندي بجوج لا الزرق ولا الغوز. هذا اول مره ناخذه. الاخرين دايرين 99 0.99 يعني موصلش 1 اورو. هذا داير 1 اورو 45 1 اورو 45 جو بونس. المهم فيه 1 اورو 45 يعني اورو 45 سنتيزمي. يعني هذا هو الحساب، هذا هو الغالي فيهم وهذا هو الزوين فيهم بالنسبه لي. عندي هادو اللي بقيت كيبقاو عندي في الصاك. النهار اللي كدير مثلا هذا الوغ كنهزو عندي في الصاك. تبغي دير شي غوتوش في الطريق ولا من بعد كليتي شي حاجه برا كتبغي دير شي غوتوش الوغ كتهزو كنديرو صافي كيبقى في الصاك حتى لا خويت الصاك ولا شي حاجه. هذا ديال ايسونس ديال لا مارك ايسونس. قال لك مات مي ماشي مات، ما كيوليش مات. هاد العكر هذا ديال كيكو او كتورك عليه من هنا كيتنزل. اهو اللي تا هو لاكولو باش دير واحد السواتش. اهو
مثلا مركزو كيولي بحال هكا، مي الا درتيه خفيف كيكون لون زوين ديالو. هو اللي هانتوما هو كريمي ماشي معطر، غير شويه كيولي واعر صافي بحال هكا. هذا جو بونس با واش مكاينش في المغرب كيكون، ما عارفاش واش كاين، جو بونس با كاين في المغرب. مي من البنات راه كاينين دي كولور وحدين اخرين طلبوا راه زوين. هذا ما داير شي 8 اورو، 8 اورو ما وصلش 10 اورو. هذا اللي زوين. وضروري ملي كيكون عندك هذا المكياج والتخربيق ولا ضروري خصكم من مرايه. ضروري المرايه خصها تكون التليفون. ضروري خصها تكون. نكملوا هاد القلم ديال لي ليفر تا هو ديال ايسونت، اللون ديالو زوين. هو شوف كثر مره وحده زوين بزاف. هذا داير اورو 28 اورو 22. عرفت مالي اليوم كلشي كيطيح. ديال ايسونس. وي ديال ايسونس. وهذا اللي دايره انا دابا غوز فوشيا، راه ما كيبانش مع سميتو، ما كيبانش مزيان مع. وحاجه اخرى هي هذه، خصها ديما كتكون عندي وحده ساشي ولا زوج ديال الراس، اوكي ديال الراس. هذه زوينه هاد لا مارك، هي كتكون هنا في ليطالي جو بونس، ما كاينش حتى شي بلاصه اخرى. هذه زوينه. هذه اللي رائعه. وفهاد كملنا لا فيديو. كملت. هو الصاك ديالي خوخه، باقي شي وريقات هنا. هو فيديو خوا فيديو تاعي سهلات. نتمنى تكونوا عجباتكم هاد لا فيديو، نتمنى تكون عجباتكم هاد لا فيديو. الا عجباتكم ما تنساونيش من لايك وتابوناو في لاشين ديالي وخليو لي لايك. وشكرا بزاف وبارطاجيو لا فيديو ديالي الا عجباتكم، ولا عندكم شي تساؤلات، شي حاجه بغيتو تسولوا عليها، شي حاجه بغيتو نوريها لكم على راس ولا عين، طلبوها ولا كتبوا لي دي كومونتير، ولا دوزو سناب ديالي كريمه شانيل، ولا في الانستغرام تا هو كريمه شانيل. مرحبا بكم ونتمنى نتلاقاو فيديو جديده. السلام عليكم. ما تنساوش تابوناو وخليو لي لايك. سلامه. باي.